السلام عليكم البنات، السلام عليكم العائله. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم اليوم تشوفوا معايا هذا الفيديو. السلام عليكم تيريفينينو تيمازيغينينو ماني ما ثجانت. نتمنى ان شاء الله اتيقار كنينت مرة مليح. قلت اليوم نشارك معكم المروزيه نتاع العيد. في الحقيقة هذا الفيديو صورتهم شحال هذه في الايامات ديال العيد، ولكن ما كتبش نبارطاجيه معكم. اليوم عاد كتاب كيف ما كتشوفوا خوتي. بسم الله على بركة الله. عندي الحيمات ديالي ديال العيد كيف ما كتشوفوا، غندير بهم المروزيه. في الحقيقة المروزيه كتجي من اي بلاصة نتاع اللحم كتجي زوين، كيجي زوين. المهم قلت غنبارطاجي معكم الطريقة ديالي وكل واحد وطريقته. المهم انا هاد المروزيه ما غندير فيها لا بصله لا والو. كيف ما كتشوفوا غندير شوية د العطريه، عندي سكينجبير، عندي الخرقوم، عندي الابزار كاع ما صورته معكم، عندي شوية العطريه نتاع المروزيه كيف ما كيبان لكم، وشوية القرفه، من احسن ديروه بالليل، خلوه يترقد يشرب مزيان مزيان باش يجيكم زوين. انا خليته غير واحد الساعة د المكانة، درت واحد جوج فصوص ديال الثومه، واحد معلقه نتاع السمن الحور. انا هاد السمن انا اللي صايبته من العام اللي فات باقي هكاك، الا كان حار ما تكتروش بزاف. وعندي الا كان عندكم زعفران الحور شعراء ديروه، انا ما عنديش، اكتفيت كان عندي غير هاد الزعفران ديال ضمات البنه ديال المغرب ودرتو. وغندير معاه العسل. كاينين بزاف ديال الطرق، الناس كيديروا في الاول ديال كيديروا في الاخر حتى كيطيب اللحم عاد كيديروه من الفوق. انا جربت هاد الطريقة كتعجبني، كنخلط كلشي دقه واحدة باش داك اللحم كيتشرب. صافي غندير شوية المليحه كيف ما كتشوفوا، درت غير كاس ديال الماء ما غنزيد والو لحقاش الكوكوط ديالي ما كتشربش. صافي شوية المليحه، هذا فخوتي كيف ما كتشوفوا رقدتو داك اللحمة ديالي، رقدتهم شوية في العطريه كيف ما قلت لكم. من الاحسن رقدوه بالليل غدا عاد طيبوه. انا في اخر لحظة جات لي هذه الفكرة وانا نطيبو معاكم. ايوا صافي خوتي، كان هذا هو الطبق ديالي ديال المروزيه. كيف ما قلت لكم ما درتش فيه بزاف ديال الماء، درت غير كاس لحقاش الكوكوط ديالي ما كتشربش. وغنخليوه واحد نص ساعة غيكون الطبق ديالنا واجد. كنتمنى هذا الفيديو يعجبكم، كنتمنى ما تنساونيش باللايكات ديالكم، بالدعم ديالكم، بال commentaire وال partage، فضلا وليس امرا. جزاكم الله خيرا. بكم حنا غاديين، والله الا ما كنتوش نتوما يعني ما نقدروش حنا نزيدوا للقدام. كنتمنى ما تنساونيش باللايكات ديالكم. صافي خوتي غندير مع واحد القرفه جبتها من المغرب بلديه، هاد القرفه زوينة. ايوا صافي نسد على الكوكوط ديالي وغنخليوه يطيب، وها نتوما معايا. صافي كل واحد باش كيبغي يرافقو. انا غندير معاه اللوز وغندير شوية الزبيب، اللي ما عندوش ما كاين لاش يدير غير المشماش ولا يدير البرقوق. كيف ما كتشوفوا المروزيه كيدار ليها اللوز، انا شاركت معكم درتها باللوز. صافي كيف ما كتشوفوا هنايا كان اللحمات ديالي طابو كيف ما قلت لكم même pas نص ساعة طاب. راكم عارفين اللحم ديال العيد دغيا دغيا كيطيب الا كان الحولي صغير ماشي كبير. صافي داك الزبيب ديالي رقدتو، غسلتو رقدتو في الماء، صفيتو. دابا ملي طاب اللحم غنديرو من الفوق. صافي واحد 10 دقائق صافي وغنطفي عليه. بالنسبة للوز كلشي كيعرف يدير اللوز. درت الماء مغلي، خليته فيه شوية وقشرته وقليته في الماء، قلت لك في الماء قليته في الزيت غتكون باردة. ايوا صافي هنايا غيكون كلشي واجد. جا واحد الطبق ما شهيت فيكم زوين. قلت علاش لا ما نشاركش معكم الطريقة ديالي، لحقاش كل واحد وطريقته. شفت بزاف ديال الناس كل واحد كيفاش كيصايب المروزيه. المهم انا هذه هي الطريقة ديالي المعتمدة ديما ديما، هذه هكا كنصايبو. ايوا صافي خوتي، كان هذا هو الطبق ديالي، كنتمنى يعجبكم. كيف ما قلت لكم ما تنساونيش عافاكم باللايكات ديالكم، بال partage ال partage ال partage، فضلا وليس امرا والله، باش زعما القناة ديالي تكبر شويه. راكم عارفين انا باقي غير مبتدئه، يعني ما عنديش شي، ماشي قديمة في اليوتيوب ولا شي حاجه، عاد باقا جديده. وانا هنايا كنت كنصايب الغديوه ديالي، وفاجئني الزوج ديالي، الله يخليه ليا ويخلي لكم الازواج ديالكم. شحال هادي وانا كنقول ليه باغا تليفون باغا تليفون باغا تليفون، واخيرا جاب لي التليفون. قلت علاش لا ما نبارطاجيهش معاكم، بما ان دخلنا في هذه المعمعة نتاع اليوتيوب كيف ما كتشوفوا، يعني نبارطاجيو معكم الحاجة الزوينه، الحاجة الخايبة ما عندنا ما نديرو بها، ماشي شي حاجة كبيرة كبيرة كبيره. المهم انا فرحانة بهذا التليفون اللي جاب لي الزوج ديالي، وقلت علاش لا غنبارطاجيه معكم. عاد نحط نتغداو، كنت موجده كلشي، قلت والله ما حتى نصايبو معاك، حتى نصورو معاكم، عاد زعما نمشيو نتغداو. هذا هو التليفون اللي كنت باغا. في الحقيقة كنت باغا هذا اللون في الازرق. انا حليته معكم، يعني زوين بنادم ملي كيكون على غفلة تجي ليه شي مفاجاة كيفرح. انا فرحت صراحة، الله فرحني، الله يفرحو. كنتمنى هذا الفيديو يكون خفيف على قلوبكم، كنتمنى يعني ما نكونش كثرت من الهضرة. بعض المرات والله الكلمات كيمشي والله العظيم، بعض المرات كنكون مواجده شنو غنقول، بخي سبحان الله العظيم، غير كتشعلي الكاميرا صافي كلشي كيتلف. كنشوف واش زعما فيه شي حاجة ولا ما كيجي معاه حتى شي حاجة، غير التليفون والكابل. لا les écouteurs، شحال هادي كانوا كيكون les écouteurs، كيكون الراس ديال الكابل، دابا والو، يعني هادشي كتشريوه à part. فين ان شاء الله غنمشيو غنشري ليه داكشي اللي خاص. المهم اخوتي، كان هذا هي المفاجاة اللي دار لي الزوج ديالي في هاد الايامات نتاع العيد. حتى لهنا غيكون فيديو ديالنا تسالى. في امان الله وحفظه، السلام عليكم.